نسبة التعليم في الدول الأوروبية 90%، نسبة التعليم في العالم الإسلامي 40%، نسبة دخول الجامعات في الدول الإسلامية 20%. من كل مليون أمريكي فيه 500 عالم، من كل مليون مسلم 230 عالم. الدول الأوروبية بتنفق من 6 ل 13% على الأبحاث من دخلها القومي. الدول الإسلامية بتنفق 2% من دخلها على الأبحاث. الولايات المتحدة بيتم توزيع 200 كتاب لكل مليون مواطن. في مصر بيتم إصدار 17 كتاب لكل مليون مواطن. والسؤال، أمال الفارابي وابن النفيس والخوارزمي وغيرهم، كتير من الناس الكبار دول اللي قام العالم عليهم على مر العصور، كانوا بيعملوا إيه؟ ما حوقوش فينا بحاجة خالص كده؟ إزاي النقلة دي من قمة العلم لقمة الجهل، من أمة اقرأ لأمة لا تقرأ، من ابن النفيس وعلوم الطب لاختراعات مريبة في الطب؟ فقدنا قيمة العلم والعلماء، والموجود منهم على حق في الأغلب بيتقال عليه وبنسميه بكام مصطلح كده، ده بياع كلام، ده عايش الدور، ده بيعمل لنفسه شو، وما بقاش مهم أصلا نسمع هي إيه المعلومة. إزاي حضرتك كده بصراحة؟ الحمد لله، أهلا بيك. إحنا في مشكلة دي نقدر نسميها مشكلة، صح؟ لا، هم اللي في مشكلة. هم إحنا مين؟ في مشكلة. هم مين بقى؟ هم اللي ما بيتعلموش، هم اللي في مشكلة. براحته. أنا بتكلم على العالم الإسلامي، إن إحنا ماليش دعوة اتأثرنا كتير. أنا مش العالم الإسلامي. وكل إنسان بيعمل اللي ربنا قاله عليه لوحده هيبقى حياته سعيدة. اللي ما بيعملش هو اللي في مشكلة بقى. ما نعممهاش كقضية. براحته خالص. خليك زي ما أنت. الناس تعرف تمصك كده دمك وتمص فلوسك وتقعد تخليك سخرة عندها وانت قاعد بس كونك منسوب للعالم الإسلامي، منسوب ليهم، منسوب إن هي للأسف أمة جهلة. استني منسوب مين؟ هو اللي قاعد ما بيقراش، ما بينفذش أول أمر في القرآن اقرأ، يبقى اسمه منسوب؟ هي بالبطاقة ولا إيه؟ تاني كده، هي بالبطاقة؟ ردي، مش بالبطاقة، هي مش جنسية. الإسلام مش جنسية. إن اتولد مسلم يبقى مسلم، لا. انسى البطاقة دي خالص بقى. اللي أنت بتعمله هو اللي بيقول أنت إيه. معدل تنفيذك للأوامر ربنا أمرك بيها واجتنابك النواهي هو ده اللي يقول أنت إيه. انسى الاسم ده خالص. يفصل نفسه تماما، مش سميها بأساميها. تمام. وبالتالي لما خلينا ناخد جولة كالعادة كده في الكتب السماوية عن المعلومات والعلم والتعلم والمعرفة. في التوراة: فإن معرفتك هي البر الكامل، والعلم بقدرتك هو أصل الحياة الدائمة. فتشوا في سفر الرب واقرأوا: اسمع لي يا بني وتعلم العلم ووجه قلبك إلى كلامي. في الإنجيل: ولكن ليس العلم في الجميع، مش كل الناس عندهم علم يعني، لكي تتغذى قلوبهم مقترنة في المحبة لكل غني يقين الفهم لمعرفة سر الله. في القرآن طبعا أول آية أول أمر اقرأ، اللي محدش بيطبقه إلا قليلا يعني. بصي كده وعشان تعرفي الفرق بقى اللي ربنا قاله لنا من زمان: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ معقول هيبقوا زي بعض يعني؟ وخلي بالك، طالما ربنا ما حددش هيستووا في ايه، اذا في كل حاجه، في درجته في الجنه ودرجته في الدنيا والمال والجاه والبوزيشن الاجتماعي، كله مش هيبقوا زي بعض. عمر اللي عنده علم ما هيبقى زي اللي ما عندوش علم. بصي الآية الجميلة التانية دي بقى: مش ربنا في الدنيا في درجات وفي الآخرة في درجات؟ طيب: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. عاوز ترتفع درجات؟ اتعلم. مش عاوز؟ انت حر. خليني اقول للناس معلومة كده وأرجو تخلوها حلقة في ودنكم، من أهم وأخطر حلقات الودن يعني، إذا كنت تلبس حلقة في ودنك أي مشكلة على وجه الأرض أنت بتعاني منها أيا كانت، سواء كانت فقر، سواء كانت مرض، سواء كانت عدم توفيقك في شركتك، ولا في تربية ولادك، ولا في تحكمك في انفعالاتك، ولا في أيا كان المشكلة، سببها حاجتين لا ثالث لهما. ايه هما؟ طبعا ده من وجهة نظري طبعا. أول حاجة نقص معلومات. بمعنى أنت ما تعرفش إزاي توصل للعكس. لو أنت مريض ما تعرفش إزاي تخف. نقص معلومات.
لو انت مش عارف تذاكر كويس ما تعرفش ان في معلومات اصلا تخليك تحفظ الكتاب في منتهى السرعه، انت ما تعرفش اساسا، فنقص معلومات. او السبب الثاني معلومات مغلوطه، ان انت عندك معلومات غلط ان هو ده قدرك وده اللي ربنا عايزه لك، وان ما ينفعش، ده ربنا اللي مفرقك ومخليك كده ومخليك كده، كان ما حدش ينفع يتبدل يعني، وما حدش ينفع يتطور طبعا. يعني، مش في درجات. طب معلش بقى، الانسان لما يتولد طفل ما هي درجات اهي، هيفضل طفل حياته؟ لا طبعا. الطفل لو ما بقاش بعد كده مراهق وبعد كده بقى شاب يبقى في حاجه غلط. فاللي اتولد فقير لو لغايه النهارده فقير يبقى في حاجه غلط. بلاش الفقر دي. ما انا بدي مثال، اللي اتولد مريض ولسه لغايه النهارده مريض في حاجه غلط. لو احنا بس بنفكر بالمنطق ده، احنا بنقعد نستنى الغرب يبحث ويعمل ابحاث ويعمل علم ويجيب العلاج، نجري ناخده منه. طب هم ما يعرفوش ان ما خلق الله من داء الا وجعله دواء، هم يدوروا. طب انت عارف ما بتعملش حاجه؟ يا فرحتي فادتك بايه معرفتها؟ وخلي بالك كلمه اقرا، مين اللي عارف؟ انت عارف ان ما خلق الله من داء الا وجعله دواء، عارف يا فرحتي؟ قاعد بقى بتقول ليه السرطان ملوش علاج؟ قاعد ليه بتقول بس شلل الاطفال ملوش علاج؟ طب التفسير ده غلط، ان اللي هو بما معناه ان لا ما خلق الله من داء الا وله دواء على مدار العمر، يعني كان الطاعون ملوش وكان امراض كتيره جدا ملهاش، لا على مدار لا الحياه البشريه. لا مش في اللحظه دي. انتبهي كده. ما هي دي المشكله، اللي الناس بتفهم الكلام باللي يضر. خلي بالك، هعيدها تاني في الايه اللي بتقول ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. لما انت حطيت كلمه سلبيه ان المرض ده له علاج بس بعدين في الجيل اللي جاي بسبب الكلمه دي مش هتخف. طب معلش يا دكتور، وبالتالي انتبهي بقى. ايوه لما هم بره قعدوا يدوروا ويكتشفوا طلعوا علاجات. لو انت قلت بقى طالما ربنا قال او النبي قال ما خلق الله من داء الا وجعل له دواء، وقمت انت تدور ازاي بقى؟ قمت انت تدور؟ يعني واحد مريض وجاله كانسر مثلا يقوم يدور على فكره ازاي؟ انا بتكلم على المجتمع الاسلامي دلوقتي، المجتمع العلمي اللي بيفكر، او على المستوى الفردي. لو انت عندك مرض، خدها قلتها الحلقه اللي فاتت بتاعت الجزاء، انت عندك حواليك في النطاق اللي حواليك اللي ينفع توصل له سبل العلاج. هم ما وجدولوش علاج اصلا الكانسر مثلا. هم اللي بيقولوا بقى، هم اللي بيقولوا، خليهم يقولوا. طب ما هو يعني حاجه كده العالم كله بيقول لسه ما توجدلهاش علاج. هو انا باخد يبقى انا مريض الكانسر البسيط اللي قاعد في البيت هعرف منين حواليا العلاج؟ باخد كلام من العلماء ومن العالم ولا من لا انا بتكلم على الفرد البسيط اللي بيسمعنا ولا قدر الله عنده الكانسر، الفرد يعمل البسيط ايه؟ اللي بيسمعني بمجرد ما يبقى فاهم ان انا طالما جالي مرض يبقى انا عامل حاجه، ويبدا يحس بانه هو بيرجع لربنا وبيتوب، بس على المستوى حتى الديني كده، وبعدين يبدا يقوم يدور في اللي حواليه. على فكره معلومه بسيطه قوي، اللي عنده كانسر غير كل اللي بتعمله مع الاكل. بمعنى انواع الاكل اللي بتاكلها كلها وقفها، وكل انواع تانية ما كنتش باكلها الفتره اللي فاتت، لان اللخبطه كلها بتكون في الاكل. دي حاجه. الحاجه التانية سلوكياتك وعاداتك وقفها. بمعنى لو كنت بتسهر طول الليل، على فكره اللي بينام بالليل ويصحى بالنهار مستحيل يجيله كانسر، لان الهرمونات والغدد اللي بتفرز في الجسم المواد اللي بتحمي الجسم مضادات الاكسده تقريبا بتنشط في الفتره الليليه اللي هي من 9 لغايه الساعه 3 4. يعني لو انسان بينام بدري وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا لو الانسان بينام بدري بس مستحيل يجيله كانسر. بس لا قدر الله وجاله. انا بتكلم اهو بقى. ابدا ارجع بقى للحاجات الصحيحه صحيا والحاجات الصح علميا، وابدا دور في زي ما قلنا بقى، دور في البيئه المحيطه حواليك، هتلاقي حد عنده طريقه، هتلاقي حد يعرف معلومه، هتلاقي كذا، هتلاقي دكتور تعرفه اكتشف علاج. فابدا دور على النت، طالما لو عندك نت، عندك كمبيوتر، عندك حد سايبر جنبيك، لو نزلت ممكن تلاقي العلاج في دوله تانية. المهم حواليك، بس انت قاعد مستني. وعلى فكره في آلاف الحالات خفوا من الكانسر. انسى المعلومات الغلط اللي جايه لنا. آلاف الحالات خفوا من الكانسر لما اللي سافر هنا، واللي في ناس تقريبا في الصين عاملين دلوقتي علاج سريع جدا للكانسر، ما حدش عارفه غير لما قال انا هدور مش هسكت. وخلي بالك برضو الناس اللي زي كده ما بيعملوش اعلانات لانهم مش ملاحقين اساسا.
مش ملاحقين على كم الناس هو اللي بيفهموا. حضرتك برضو ما تقصدش ادور على تكنيك العلاج ان انا مثلا عشان انا فاتحها على كل حاجه. المهم ان له علاج. يعني هدور مثلا على البلد اللي فيها علاج الكانسر المهم مثلا. انا عندي وسيله، خدها قاعده كده، عندي وسيله وطريقه تخليني اتشافى، افضل دور عليها، ما تنامش وتأنتخ. تمام، هناخد فاصل بس. الاستمتاع والراحه. هناخد فاصل ونرجع نكمل ان شاء الله. رجعنا تاني وبنتكلم عن المعلومات بصفة عامة، وان حضرتك قلت في حاجتين مهمين جدا في حياة كل واحد هم اسباب سببين المشاكل. لكل المشاكل. اول سبب نقص معلومات، تاني سبب معلومات مغلوطة. تمام. عايز اقول لك بقى ان اغلى حاجة في الدنيا هي المعلومة. الشعب اللي بيستحقر المعلومة وبيستخسر يبذل فيها جهد او تفكير او مال، بيبقى دايما حياته ملخبطة وفيها مشاكل. سريعة كده، مرة صاحب مصنع، المصنع بتاعه حصل فيه عطل. فقال لهم انا عايز مهندس، فقالوا له ده احسن مهندس بيفهم في المصانع دي. فكلم المهندس فجاله. المهندس نزل تحت المكنه وبدا يشوف كده، وقام طالع قام قايل له المكنه محتاجه قطع غيار بحوالي 15 او 20 دولار، واجره ايدي 250 دولار، وهستغرق ربع ساعه. قال له ايه ربع ساعه ب 250 دولار ليه يعني؟ قال له براحتك. قال له لا شكرا. قال له طب ماشي انا همشي بس بشرط. قال له ايه؟ قال له لو كلمتني تاني هاخد 500,000 دولار. السلام عليكم. حلو كده؟ المهم ايه يا عم اللي بيتنك ده؟ ايه اللي عامل لي فيها ما اعرفش مين؟ ده انا اجيب واحد ب 20,000 ولا 10,000 يخلصها لي. وحبايبنا اللي بيطلعوا بقى يا باشا انا عندي واحد ب 5,000 يخليك كل حاجه زي الفل. عارفين الناس الحلوين دول معايا؟ المهم فجابوا له واحد 5,000 وقعد نص ساعه ما عملش حاجه والدنيا لخبطت اكتر، وبدا يجيب قطع غيار ومفيش فايده. يومين 3 4 جابوا له واحد ب 20,000 دولار قعد يجرب ويخبط ويعمل مفيش فايده. 4 5 اسبوع ونص لقى نفسه صارف له بتاع 50,000 دولار والمصنع واقف وخساره كتير، وعنده اجور وعنده مرتبات، فالخساره بقت متضاعفه رهيبه جدا. فاضطر يكلم المهندس ويدفع له. قال له تعالى. قال له هاخدهم قبل ما ابدا. قال له انت بتستفزني يعني؟ طب تعالى. طبعا الحاجات دي من عندي حنكشه يعني. المهم دي شويه دي بقى تحابيش، توابل تحابيش. أيوه. المهم فصاحبنا المهندس جاله وبدا نزل قال له بص بقى في لخبطه حصلت، فهنزود قطع الغيار تبقى 50 60 مثلا، وهقعد لي بتاع نص ساعه مش ساعه. قال له ماشي مش مشكله. بعد ما خلص دور المكنه اشتغلت، المصنع اشتغل كله. فالراجل بيقول له طب هسألك سؤال بس، انت ليه غالي قوي كده؟ قال له غالي؟ ده رخيص جدا. قال له يعني ايه؟ قال له انا قعدت 15 سنة بجرب في المكن وبصرف فلوس وبشتري مكن بايظ عشان اجرب، عشان اعرف العطل ده بيتحل ازاي. فالمعلومة دي اللي خدت مني 15 سنة اديتها لك ب 500,000 دولار، ده ولا حاجة. ومش هقول لك هي ايه، انا عملتها لك. اللي هيجي يشتريها مني هديها له بمليار دولار. معلومة. عشان كده انتبهوا، اقول لكم حتة خبيثة شوية. اغلى المعلومات في الكون هي اسهلها. اغلى المعلومات؟ اغلى المعلومات في الكون هي اسهلها. يعني ايه؟ ان ممكن تبقى معاك وانت ما تعرفش. بس المهم انك تعرف ان هي دي بتاعت دي. تخيلي يعني انا مره واحد كان في بيديني طريقه علاج كده سريعه جدا لبعض المشاكل يعني، فقال لي هقولها لك بس بشرط هتدفع مبلغ كذا، كان مبلغ كبير، وهقعد معاك ساعه اعرفها. قلت له مش مشكله. دفعت له المبلغ كان حلو محترم يعني. وبعدين قال لي المعلومه من بساطتها وتفاهتها، بقول له ها؟ قال لي شفت بقى هي دي. قلت له دي بس؟ قال لي ها انت ما كنتش تعرف اصلا ان هي دي. فالمبلغ اللي دفعته ثمن انك عرفت ان دي بتاعت دي. طب هو بقى قعد دورات ويجرب في الناس ويعمل لغايه ما اكتشف ان دي بتاعت دي. طب هل دي ما اسمهاش متاجره بالمعلومات؟ ايه المشكله يعني؟ غلط؟ لا مش غلط. مش غلط اقصد؟ مش ده انسان معلش يعني، انا النهارده قاعد بشتغل وبصنع حاجه وبعد كده عملتها، هي دي مش متاجره بجهدي؟ ده حضرتك فتحت مجال دائما اي شيخ يطلع او اي عالم يطلع وياخد اجر، دايما الناس بتبقى بصاله طبعا ده بيبيع علمه. اللي بيعمل كده المجتمع اللي بيعمل كده بيدمر علماء.
انتبهي، ربنا قال لنا في القرآن لن تنالوا البر حتى تنفقوا. لازم اي حد بيعمل حاجة ياخد اجر، خلي بالك. سيدنا موسى لما كان ماشي فلقى البنتين مش عارفين يسقوا، فدخل سألهم، قالوا لازم تاخد اجر، ده الصح. ان ابي يدعوك عشان يديك اجر اللي انت عملته، وما كسبش او رايح معاهم، ده الطبيعي اصلا. حته بقى ازاي وما اعرفش بيه، دي حاجات احنا بنعملها بيكسوها ان انت هتبخل بدينك. لكن انتبهي بقى، لكن عشان تبقى معلومه دقيقه برضو، لكن الانبياء والرسل اللي ربنا كلفهم يعلموا الناس ان في اله ما ياخدوش اجر فقط. لان طبعا الرسول، انا معلش يعني مش هاجي اخد من حد فلوس عشان اعرفه ان في اله، لا، واقول له ان في جنه وفي نار، لا. لكن انا ازاي بقى اتعمق واخلي لك تاخد حاجات تخلي حياتك جنه انا تعبت فيها. يعني مثلا ممكن حد انا مثلا عشان اطور حياتي سافرنا وجينا هنا وخدنا كورسات من هنا وهنا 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 وهنا، يجي حد يقول لي هاتها لي كده خلاص. يعني في بعض الناس، معلش انا هقولها كلمه صعبه شويه، برضه بيشحت المعلومه بقله ادب. بمعنى؟ انت يا عم انت اتق الله، اوعى تكون بتكتم علم. طب يا عم اشحت بالراحه، دي معلومه اشحتها بادب حتى. انا اديها لك او ما اديهالكش، ده حاجه بتاعتي انا. هي كتم العلم دي فعلا بقى تفسيرها ايه؟ كتم العلم معناه ان انا مش عايز اطلعه لحد زي الفراعنه زمان، بفلوس او من غير. ايوه، كتم العلم ان انا بس عشان احنا الرهبان اللي نعرف نعمل الكلام ده، ويفضلوا كاتمين كاتمين كاتمين، لما حد يموت مع العلم بتاعه. ما كانوش بيعلموا لحد خالص لغايه ما ماتوا كلهم، وما حدش عارف كانوا بيعملوا الكلام ده ازاي. مش معناها خالص ان اجر او من غير اجر. لا انتبهي بقى، العلماء زمان كانوا فاهمين المعلومه دي، عشان كده ما كانش بيطلع معلومه غير اللي يستحقها. في معلومات تطلع للناس العاديه زي اللي بنقولها دي عادي، وفي معلومات خطيره ما ينفعش تطلع لاي حد. وبالتالي كان زمان العالم لازم حد يجي يدفع له، بس يدفع له ازاي بقى؟ يروح له ويغسل له هدومه ويروح يجيب له الاكل عشان يديله معلومات. مش كده. دلوقتي اتغير الموضوع شويه، بقى تدفع مبلغ تاخد كورس. الموضوع مش كده خالص. وخلي بالك كمان بقى ان المعلومات اللي بتلاقيها موجوده ومنتشره وموجوده ببساطه كده، اعرف انها معلومات محروقه. لازم تبحث وتتعب عشان توصل لها. مفيش مخلوق بيعرفها، احنا بيطلع عينينا عشان نعرف معلومه ممكن ربع ساعه، وممكن المعلومه دي تعمل لي طفره في حياتي غير طبيعيه. وبالتالي اللي بيستخسر يروح يشتري كتاب او ياخد معلومه بالحلال بثمنها، وممكن يدفع ضعف الثمن ده على لبس واحذيه واكل. يعني شوف في الشهر بتدفع مبالغ قد ايه للجسم، وبتستخسر تدفع مبلغ لتغذيه العقل، فانت حر براحتك. ثانيا هقول حته كمان مهمه، ان انت لو بتقعد تقرا وتتعلم اساسا وتقرا الكتب، يعني لو انا قلت دلوقتي ان الانسان الذي لا يقرا كتاب او كتابين في الاسبوع ده مقصر دينيا. كتابين في الاسبوع، كتابين في الاسبوع، مقصر دينيا، مقصر في اول امر ربنا امره له. فلما حياتك تلخبط ما تستغربش بقى، ما تقولش ما عملتش حاجه. لو انت بتقرا قبل ما تعمل اي حاجه عمرك ما هتقع في مشكله. يعني ايه مفهوم القراءه؟ قراءه في ايه؟ يعني ممكن حد يقرا في مواضيع عاديه جدا. ما هو براحته بقى. أنا مش علم النهارده يعني. لا انتبهي، ما هو علم، كله علم. انا النهارده هتجوز قريب، هروح اقرا اختيار شكل الحياه ازاي اعرف زوجي، ازاي اعرف زوجتي، ازاي نعيش حياتنا سعيده. مش لاقي كتب فيها كورسات في كل حته. لو عملت كده ده علم، حياتك ملخبطه، ما ده علم. النهارده رايح اربي، هشوف كتب واشوف العلماء قالوا ايه في الدراسات دي، وعملوا ايه مع الاطفال، ازاي اربيهم صح. لو عملتي كده اولادك هتلاقيهم زي المسطره ماشيين بمنتهى الروقان والاستمتاع. هتلاقي التربيه متعه بمعنى الكلمه. انت ما بتقراش، في حياتك ملخبطه براحتك. رايح تعمل بيزنس، لو بس اخدت كورس في الماني مانجمنت او اداره المال او الاداره، عمرك ما هيحصل لك مصيبه ولا مشكله. في سؤال مهم قوي بيلح عليا دلوقتي. هو كل العلم اللي حضرتك بتتكلم فيه ده، هل بيختص الناس المرتاحه المقتدره اللي عارفه تعيش، ولا الناس اللي هي في واحد بيبقى طول ليل ونهار شقيان عشان يجيب عيش لاولاده؟ اللي طول الليل والنهار شقيان عشان يجيب عيش لاولاده ما يعرفش ان هو ممكن يعمل حاجه تانية تخليه يرتاح ويجيب عيش لاولاده، لانه ما بيقراش. بالمناسبه مش تستنى عشان تبقى معاك فلوس علشان تجيب علم. ده العلم هو اللي هيرفعك درجات في الفلوس. مشكلتنا مش حاجه تكميليه للحياه خالص. العلم ممكن يخلي ناس تبقوا مليارديرات بالعلم، بالمعلومه معايا.
وبالتالي هقول لك حته كمان مهمه جدا، احنا مشكلتنا ان احنا وقعنا اسرى بعض القناعات او بعض الجهات اللي بتصور بقى مثلا بيعمل لعبه معينه او بيلعب كوره او بيعمل فن معين هو ده اللي بيكسب. لا، العلماء بيكسبوا قد اللي بتشوفوهم دول مئات الاضعاف وانت ما تعرفش. يعني هديكي مثال مثلا لبعض العلماء كتير جدا، ان مش لازم اقول اسماء يعني، ولكن شخص معين كان عنده فكره، الفكره دي شركه من بره جت اشتريتها منه بمليون دولار، بعد كده حياته اتفتحت 100% وبدا يعمل ابحاث وابتكارات واختراعات والى اخره. الافكار حضرتك عارف يا دكتور احنا اتربينا ان احنا اقروا في وقت فراغكم. لا طبعا اتربينا على كده، في الاجازه تعمل ايه؟ هوايتي ان انا بقرا كده. لا، ده غذاء المعلومه، هي غذاء النفس وغذاء العقل، مش الحاجه الاساسيه. أيوة. زي ما بتشوف الاجانب كده على الفلاش مثلا، ابسط حاجه لازم يبقوا ماسكين كتاب طبعا، لان ده غذاء. ده انتبهي بقى، الكتاب اللي بيقراه ده ممكن يخليه يجيب ثمن الفسحه الفسحه 20 مره. ايه رايك بقى؟ بس مش كل الكتب طبعا هتجيب فلوس يعني. كل الكتب هتجيب فلوس. ايه ليه؟ ليه؟ لان اي كتاب بتقراه بينمي مدارك في العقل، يخلي ابداعك في عمل البيزنس يزيد. يعني لو بتقري كتاب في حاله من الحيوان هتعرفي تكسبي فلوس. تخيلي بقى، عقلك هيتكون فيه مدارك كانت مطفيه، هتعرف تساعدك انك تكسبي كويس وتعملي بيزنس وافكار اكتر. يعني العقل فعلا العقل عنده بيتغذى. قدره ان هو ينمو باستمرار، يعني ما فيش حاجه اسمها ان مرحله عمريه خلاص بقى انا مش لا لا لا. مخي كده خلاص قفل على كده، او ان عقلي خلاص على كده. فعلا ممكن يتجدد باستمرار. بيتجدد، واللي بيتعود يقرا سريعا او يقرا كتير بيبدا عقله يبقى عنده نهم القرايه، جعان قرايه، ما يعرفش يقعد من غير ما يقرا. وخلي بالك بقى، احنا وقعنا في مشاكل وعلمائنا ما عادوش بيظهروا لما بعض الناس في الموروث سامحهم الله قال لك المقصود بالعلم ده هو العلم الديني. فخلوا الناس تقعد تقرا، عارفين بيشتغل في مشطوبه. علماء فكروا وحطوا معلومات، ودول بيقروا ده، ودول بيقروا اللي قالوا اللي قراه ده في ده، وعمالين يقروا نفس المعلومات وينقلوا من بعض لبعض، ومن ده لده ومن ده لده، وبيلفوا في نفس الدايره بقالهم 2000 سنه. فما فيش جديد. مفيش جديد. العلم بالنسبه للدين هو يعني كلمه علوم دي كلمه غلط، هو علم واحد. طيب. الفيزياء جزء من العلم، الكيمياء جزء من العلم، المعلومه الدينيه ليها علاقه بالقران جزء من العلم، وهكذا وهكذا، كل ده جزء من علم واحد. طيب في 3 جمل كده، ازاي ندرب نفسنا على فعلا القرايه والاكتساب؟ يعني احنا الاطفال والكبار يعني اول حاجه عشان ادرب نفسي على القرايه امسك شويه قصص الاول لمده شهر، كل 4-5 ايام اخلص قصه منهم. قصص بسيطه ممتعه، بحيث تكسر حته جفاء المعلومات. بعد ما تخلص الشهر هتكون قريت لك مثلا 4-5 قصص، هتلاقي عقلك بدا يستوعب في القرايه، دخل بقى معلومات مع قصص، وبعد كده قلل القصص شويه ودخل معلومات، بحيث يبقى انت بتقرا معلومات في مجالات معينه اللي انت بتتطور فيها، سواء البيزنس بتاعك عامل ازاي، شغلك نوعيته ايه، اقرا جديد، اقرا شوف الابحاث الكتيره الموجوده والعلم كتب فيها ايه، ايا كان مجالك، وقلل، خلي ممكن يكون في قصص مش مشكله، ولكن خلي الجانب العلمي اكتر. اتفرج على نفسك بعد فتره بسيطه، عقلك بقى عامل ازاي واستيعابك بقى عامل ازاي، سميها باساميها تعرف تستمتع فيها. ما تقولش ده بيع كلام، انا ما اعرفش ايه، لا، ده بيقول معلومات. المعلومات دي وقيمها بقى وادركها انت بعقلك. لما انت تقول ده بياع كلام، دي معلومه برضو، معلومه مغلوطه هتوديك في داهيه. ما هي كلام برضو، كلام انت بتقوله، فسميها باساميها تعرف تستمتع فيها، وانت السبب، اختار. تمام. شكرا يا دكتور احمد جدا، ونشوفكم ان شاء الله الحلقه الجايه على خير باذن الله.